today. It's a special day for you today. How many candles do you need? It's my favorite time to make a plan for a party. We've shared a lot of good memories and sad ones as well, but now I just wanna tell you this. Ooh. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. It's a special day for me too, 'cause your beautiful heart was born on that day. Coming to this world, I'm so happy to see your smile. Happy birthday to you. يا اللي غلاوتك بتزيد كل يوم عن يوم، طروح يا الدم الشهيد بطلت شيل دموع. ضحكة يا عدى عليها يمكن كم سنة، فاكر يوميها وهي ساكتة ومحبطة. شو بعد فيه؟ في كتير، بس كنت مفكر اغني عن عود العنب، بس قلت ما رح غنيها احسن اصلحك، بس رح اعطيك مهلة شهر تتنزلها وقلنا رح غنيها. هابي بيرثداي وعقبال مية ونفرح منك. وأصلاً يمكن أنت عم تشوف فيديو يكون أنا بمصر. سنة حلوة يا مينا، سنة حلوة يا مينا، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا مينا. ويلا حلم بلن دلن حي أبو الفصل، هيكون عيد ميلاد الليلة أسعد العين، حي أبو الفصل. مينا هابي بيرثداي، مش متمنيتي إن شاء الله بطولة العمر. Love you. يا مينو كل سنة طيب يا حبيبي، وقبل 100 سنة كده، ودايما تكون مبسوط في حياتك وسعيد، ودايما الاقيك ناجح في حياتك. ومش محتاج ان انا اقولك انا بحبك قد ايه، انت عارف بحبك قد ايه، اخويا وصاحبي وحبيبي. ويا رب دايما الصداقة تدوم بالمحبة والمعروف والخير، ومن غير اي مصلحة صاحبي، وتقدم ونجاح على طول. ترميت كام صحيح؟ 25 كده ولا 26 يما؟ مش عارف، عامة يبقى نعرف بقى بعدين. كل سنة طيب. هابي بيرثداي يا مني، كل سنة وانت طيب وعقبال 100 سنة يا رب، وكل سنينك اللي جاية تبقى خير وسعادة وفرحة وتفاؤل كتير الفترة اللي جاية. كل عام وانت بألف خير حبيبي مينا، يا رب تكون سنة سعيدة عليك يا ابو الصحاب يا غالي، يا احلى قبطان في الدنيا، يا احلى صاحب، كتير بعزك وكتير مشتاق لك. بتمنى لك في هاي السنة كل اشي خير وحياة الله، وان شاء الله من تقدم لتقدم نسمع اغانيك اكتر واكتر وحفلاتك وتولعها، واشوفك على خير حبيبي. كل عام وانت بألف ألف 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 خير. سنة حلوة يا منور، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا مينا. هابي بيرثداي حبيبي، وكل عام وانت بألف خير. مينا حبيبي كل سنة وانت طيب، ويا رب كل سنة في خير وسعادة وتحقق أحلامك أكتر وأكتر، وأشوفك ناجح وانبسط بقى. ومش عارف أقول لك إيه، بس أنت أكيد فاهم وعارف كل اللي أنا عايز أقوله. يا رب السنة دي تحقق كل أحلامك أكتر وأكتر، وأشوفك ناجح، ودايما كل ما أنا شايفك ناجح أنا مبسوط عشان أنت أخويا. وكل سنة وأنت طيب. كل سنة وأنت طيب يا مينا، السنة الجاية إن شاء الله تبقى نجمة للدنيا، وعن عود العنب تعمل شغل عالي جدا مع الناس. كل سنة وانت طيب يا صاحبي.
مينا كل سنه وطيب يا حبيب قلبي، اكبر للمجموعه. كل سنه وانت طيب يا مينا، وسنة سعيدة عليك إن شاء الله، وربنا يوفقك في حياتك في كل محاور حياتك فنيا واجتماعيا وكل حاجة إن شاء الله، ويوفقك في شغلك. الحمد لله السنة اللي فاتت كانت سنة كويسة جدا الحمد لله ما شاء الله، يعني ربنا يزيد ويبارك. عايزين حفلات أكتر الفترة الجاية إن شاء الله. السنة اللي فاتت مش هننسى خالص 2015، الحمد لله ده كان اول سينجل ليك ينزل اوفيشلي، والحمد لله ما شاء الله يعني اخدت القاب كتير، الدير جست، وخدت احسن اغنيه في رمضان برضو مع تملي بتغير. انبسطت جدا ان كان ليا شغل معاك السنه دي الحمد لله، واخيرا الحاجات ابتدت تظهر للنور. وعايزك بقى ان شاء الله تنزل حاجاتك التانيه ان شاء الله للناس، عشان وحشت انا اسمع صوتك. وكل ساوند طيب، وان شاء الله 2016 يكون فيها حاجات اكتر ونجاح اكبر ليك ان شاء الله حبيبي. يلا سلام. مينا كل سنه وانت طيب، وقبل اليوم سنه، ويا رب دايما تحقق احلامك، وكل سنه نجم اكتر من السنه اللي قبلها. عايز اقول لاخويا وصديقي الفنان مينا عطا كل سنه طيب بمناسبه عيد ميلادك، يا رب تكون سنه جديده وسنه خير كده عليك، وتكون بداية لنجاحات كتير تعملها ان شاء الله في الفترة اللي جاية. والسنة اللي جاية زي النهاردة بقى كده نكون بنبارك كده ونحتفل معاك بأول ألبوم ليك ونكسر الدنيا ان شاء الله، ودايما كده بقى فيه أغاني حلوة وزي الفل. وكل سنة طيب مرة تانية يا مينا، وتحياتي لكل الناس اللي بتحبك في كل مكان، وأنا واحد من اللي بيتابعوك دايما واللي بيحبوا ان هم يسمعوا أغانيك. شكرا. فادي إبراهيم، مذيع راديو 90 90. شكرا. كل سنة وانت طيب يا مينا يا حبيبي، وربنا يسعدك يا رب، والسنه الجايه تحقق كل اللي نفسك فيه. انت عارف انا بحبك قد ايه. كل سنه وانت طيب مينا. كل سنه وانت طيب عقبال مليون سنه، ويا رب ان شاء الله في كل نجاح وفي كل تقدم. انت تعبت كتير وتستاهل كل حاجه حلوه وتستاهل كل نجاح، لان انت فعلا بتسعى وبتجتهد، وربنا اكيد هيكرمك ان شاء الله وتوصل لكل اللي بتتمناه يا رب ان شاء الله باذن واحد احد. كل سنه وانت طيب عقبال مليون سنه.